انت عندك جروبات، عامله جروبات بالواتساب وكذا وكذا، تحرضين النساء على الطلاق. واو، ايه. ردك. اوبا، احرض النساء على الطلاق؟ نعم. ليش؟ يعني على اساس النساء في بلدي من زوجات محمد بن راشد ال مكتوم ومن زوجات، واحرضهن حتى ياخذن يعني تعويضات خيالية مثلا؟ ولا احرض على شنو احرض؟ هاي من ضمن الكذبات اللي اطلقوها هاي الفئة الضالة، اللي اني اعتبرهم هذول سكينة في جسد المذهب الجعفري. احنا يا ناس، احنا اتباع جعفر الصادق اللي كانت علومه وعلوم ابيه الباقر عليه الصلاة والسلام كانت منارة للانسانية. الشيخ الرجل صاحب اختصاصه ويعرف، مو كانت مناظرات محمد الباقر مع مفضلي الهند ومع علماء السيخ وعلماء عبدة النار. هذه المناظرات لحد الآن يا ناس الجامعات الأمريكية جاي تدرسها، واحنا ربعنا جاي والله داريد اكسر خشمها، ووحده عجوز مطلقه جنتها لان ابنها منحرف، وجاية والله تعال داريد اغير قانون على مود اكسر خشم جنتي. عمي، اصحوا من غفلتكم، انتم وين جاي يصيرون؟ جيد. انتم وين فايتين بالمجتمع؟ خلي.